الا كنت يا خويا العزيز ما كتشوفش مشاكل النظر مزيان وكتبقى دائما كتطرطق عينك بحال هكذا في الحاجة باش يلا تشوفها، ودائما دائما عندك الضبابه على عينك. والله العلي العظيم مع التليفون ولا ديما عندي الضبابه. ها الحل ديالك خويا العزيز في هاد الوصفة هذه. بارك الله فيك. وحتى من المكونات ديالها متوفرة وبالجاد وعلى قد جيبك الفقير. شكرا. والله قسما بالله اما نكلفكم حيت كتبقوا فيا واحبكم في الله. احنا نحبك في الله. اول مرة في حياتي كنشوف شي وصفه في الانترنت ديال النظر. الوصفات ديالنا الاخوان والاخوات بلا منا على الله دائما دائما كتمتاز بالبساطة في المكونات ديالها، ولكن الفعالية ديالها حدث ولا حرج. بحال هذا الخير هذا الاخوان والاخوات والله ما يقول لكم شي واحد من غير فعلا اللي كيبغيكم. فعلا. ايوا قيد معاك، قيد معاك هاد الوصفة هادي، قيدها معاك. او لا عرفتي شنو غادي ديروا كاع، ديروا معاكم نتوما حفظ كاع لهاد الفيديو هذا وخليوه عندكم، واحد النهار تحتاجوه. فعلا. وبارطاجيو الوصفة مع احبابكم ومع صحابكم. غادي تجيب ثلاثة ديال الحامضات، وحبذا حبذا خويا العزيز لو كانوا هذوك الحامضات اللون ديالهم خضر citronné citron هو هذاك، باش كلشي يفهمنا وتوصلوا الفكرة. غتشد هذوك ثلاثة الحامضات غادي تغسلهم مزيان وغادي تقطعهم الى عده اطراف صغيرة، وغادي ديرهم في شي قرعه ديال الزاج، وغادي تجيبها كذلك ثلاثة ديال السنينات ديال الثومه، غادي تقشرهم وغادي تقطعهم حتى هما كذلك اطراف صغيرة وتضيفوهم فوق هذاك الحامض اللي قطعته، وزيدوا عليهم من فوق منهم العسل، اي عسل اخويا العزيز، ما غاديش نبقى نتخيبر عليك بحال شي وحدين، زيد عليهم اي عسل كيف ما كان النوع ديالو غادي يوفي بالغرض. غير هو ملي تزيد العسل بقى كتكبو حتى يتغطاو بالعسل كاملين، ومن بعد غادي تزيد عليهم اخر مكون واللي هو جوج ديال المعلقات يكونوا صغار ديال خل التفاح، وحركهم كلهم، حركهم مع بعضياتهم باش يتفاعلوا مزيان. وغادي تبقى تاخد كل نهار في كل صباح من تفيق وعلى الرق غادي تبقى تاخد معلقه صغيرة تاخد منه لمدة شهر كامل. الاخوان والاخوات شهر. اش غنقول لك حبيبي، النتائج ديال هاد الوصفة هادي غادي تبهرك، النظرة ديالك للاشياء غادي تولي واضحة ومشرقه، الله يجازيك. وما غاديش يبقى عندك كذلك، شوف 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 باش كتمتاز هاد الوصفة هادي، ما غاديش يبقى عندك كذلك المشكل ديال قلة النوم والارق. يا سلام، نبغيك اخويا العزيز، وحتى انت يا كذلك. حتى مشاكل النوم والارق عندهم الحل بهادي. يا سلام، انت يا كذلك اختي العزيزة، نبغيكم تستعملوا هاد الوصفة هادي الا كان عندكم مشكل ديال النظر. شكرا. هاد الوصفة هادي الاخوان والاخوات واش عرفتوا شكون كيستعملها؟ كيستعملوها الصينيين ومعروفة عندهم. بارطاجيو هذا الخير هذا، وتحياتي. اكيد غادي نبارطاجيو هذا الفيديو هذا. تحياتي ليك وشكرا بزاف على هذه الوصفة، في ميزان حسناتك. هذا مولاي الشريف والوصفات ديالو راه ديما مضبوطة.